السلام عليكم ورحمة الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. وش راكم البنات، خياتي، امهاتي؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين. اليوم عندنا غراتا بزاف بنين، يجي طري، يجي مشمخ، يجي مفرمج، يعني كامل كيما نحبوا حنا les gratins يكونوا، ماشي هادوك الناشفين، ماشي هادوك اللي زعما شغل يجونا بزاف ناشفين ما نحبوهمش. واش عندنا؟ عندنا هنا الصدر تاع الدجاج، يعني نستعملو غير نص الصدر، نقدر نقول عليها اقتصادية نوعا ما. درت عليه توابل، هي الملح، فلفل الكحل، سنينة ثوم. تقدروا ديروا تابل الدجاج اذا كان نوعية مليحة، او تابل الشاورما، ولا تستكفيو غير بالملح والفلفل الكحل. في طنجره ولا في مقيله ولا نديرو مغرفه زبدة كبيرة، نديرو عليها زوج مغارف تاع الزيت، نخلوها تسخن مليح ونحطوا عليها هذوك القطع تاع الدجاج. خلو ديك الزبدة تاعنا تذوب ونقليو هذاك الدجاج، نقليوه حاجة خفيفة. قلنا درنا عليه سنينه ثوم وحده برك، و les épices هما الملح، فلفل الكحل، وتابل دجاج اختياري او تابل شاورما. هنايا عندي بصله مقطعه في رقيق، نروحو نزيدوها على داك الدجاج اللي قليناه شوية. هنا في هذه المرحلة اللي حاب يدير les champignons frais ولا les champignons تاع العلب، يعني راح يزيدوا في البنه اكثر واكثر. اذا متوفرين غير ديروهم، والا استكفيو غير بالدجاج. وهذه البصيله درت متبان لكم كمية كبيرة بصله، ولكن شوفوا كيفاش دبالت وتقلت معنا، تمدلنا هذيك النكهة البنينه. هنا بعد ما دبالت معنا وذاك الدجاج تقلى مليح، نروحوا نمرقوه غير بفنيجل تاع الماء. اكيد الماء ما نكثروش، شفتوا كمية الماء ماشي بزاف. نمرقو بهذاك الفنيجل تاع الماء يغلي معنا، نروحو نديرو الكريمة الطازجه او la crème fraîche الخاصة بالطبخ، يعني ما نديروش قل من كاس ونص في هذه الكمية اللي انا درتها، او في هذا البلاطو، او في هذه كمية الدجاج اللي راهي معانا. هنا نديرو قلت لكم ماشي قل من كاس ونص. هنا درت جبن ابيض، الاجبان اللي تحبوا ديروها ديروها، تحبوا ديروا fromage râpé، تحبوا ديروا جبن ابيض، اللي حبيتوا ديروه ديروه، يعزز النكهات ويزيد لنا في البنه. انا هنا زدت درت هذا النوع، هذوما تاع les sandwichs، هذوما les slices ثاني زدت درتهم. اذا كاين مبشور ديروا المبشور، ونخليها تغلي حوالي دقيقة قيس ما يذوب معنا هذاك الفرماج، دقيقة دقيقتين ما نزيدولهاش، نحركوها اكيد. يعني احرصوا تكون كمية مليحة، علاه؟ باش هذاك الكغاتا تاعنا يجينا بنين بزاف ويجينا مشمخ وما يجيناش ناشف وتمدلنا ذوق رائع. هنا نقاليه البطاطا، انا درتها مربعات صغيرة، تحبوا تقلوها نتوما طويلة ولا مربعات كيما حبيتو. نروح ندير كامل هذوك قطع الدجاج. اكو تشوفوا انا البلاطو تاعي ماهوش كبير بزاف، هذه الكمية تاع الكريمة والدجاج البلاطو تاعي ماهوش كبير، او البياكس تاعي ماهوش كبير بزاف. شوفوا كمية la sauce اللي كاينه، يعني على ذاك قلت لكم هذا الكغاتا ما يجيش ناشف. الناس ما تحبش الكغاتا الناشف راح يوالمها بزاف بزاف، واكيد البنه تاعو ما عندي ما نقول، اكيد بنته رائعة رائعة. نخرج شوية من البيشاميل الى اخره بهذه الطريقة، وبهذه الكمية تاع الصلصه اللي راح تتشربها هذيك البطاطا، يجي بزاف بزاف بنين، اكيد راح يعشق فيه الصغير والكبير. هنايا من الفوق تحبوا ديروا جبن مبشور موتزاريلا، او ديروا هادو les slices اللي درتهم انا، راح يتغاتينا وتجي بزاف بنين. نديروه في الفرن على حوالي 200 درجه او 180 درجه، ربع ساعة او 10 دقائق من التحت، ومن بعد نشعلوا له 5 دقائق من الفوق. يعني في الكوشة ما راحش يدي معنا وقت كبير، ويعني باش ما ينشفش ثانيك معانا، يعني حوالي 10 دقائق ربع ساعة من التحت، ومن الفوق غير ياخذ هذيك التحميره الشابة. يعني من les gratins بزاف بزاف بنان، ونقول لكم جربوه، ونقول لكم ان شاء الله يعجبكم. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، لا تنسوني من صالح الدعاء، وفي امان الله.